أزول أزول دحمايا ندم قران الحبابة مولانا ندم مثلا سلام ربي فلا ندم قران الحبابة مولانا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد يربح ما صلى عليه. المطبخ المتواضع معكم اختكم في الله والتواضع لله، الشاف صبرينا في وصفات سهلة عملية وسريعة في رمشه عين. ما رايكم؟ الزول مع جبه اسماء couture طبعا ولا احلى، دات la même le serre-tête للعيد. عليكم وعلى الجبة تاع اسماء couture، بسم الله ما شاء الله، يعني جبوا عليها الكلام. واش رايكم؟ اسمها صور مرجان. هي ال prix vraiment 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 raisonnable pour les gandoura. الزول عسلامة، نور عيونك حبيبتي اللي في القلب ربي عالم به، الله يبارك. merci beaucoup. هيا نديرو حاجة سهلة خفيفة وعملية. هذا مقبلات عند يثرب اللي جبتو عند يثرب. voilà غسلناها ونجيبو، راح ندير اسكالوب، ماشي الاسكالوب، راح ندير لكن انت ملينا، راح ندير بطاطا بالفرماج تاع شيدا تاع le plaisir d'Algérie، نجيبها لكم في الثلاجة حبيبتي يما. merci beaucoup. رايحة نخدمو اليوم ب deux يعني fromage، la mozzarella c'est la meilleure des meilleures. تشوفوا شحال تذوب. مقبلات درتها formation تاع fast-food vraiment، او les stagiaires يكونوا هنا normalement. وكاين le cheddar، voilà plaisir d'Algérie، راني قلت لكم تلقاها في دار الخير، تلقاوها في plusieurs supérettes كاينين هادو للزوج. يا اخي هكذا راني قليت الدجاج، راح نحي غير شوية برك parce que راح ندير به les sushis. يا اخي هكذا بصح les sushis pauvres algériens، فهمتوني؟ انت فهمتي لي فايده القنوب مع الهضرة. عسوني عسوني normal، اخي ساخي مولفين بيا. اما على بالكم المراة كي ما تكونش في الدار كيفاش تصرى لها. امير هاني درت الرز هذاك spécial sushi، حيكون يتلاصق فيه السكر وفيه الملح العزيزة ديالي وفيه الخل. دوق نديرو الخل مع بعضنا. واش عندي؟ ندير البطاطا وندير لها la crème de fromage من فوق. هذا مكان، هذا c'est des pommes de terre. هذا الناس كاني امير انا داري لا لا ديك الشيء هذا سي امير. اني تا خاطي ماشي تينا تينا جاو كي très bien كيف كذا كذا. voilà درنا البطاطا، البطاطا شو تستروي يا اخي اختي كالي جي ولاش تكونوا بالماء. شوف شوف هنا تفازي قال الله يبارك. مثلا فتحي بدات تفوجا ولا شي حوايج غير شي واحد ولا سيخ فيك تجي داك تشدي سيخ فيك تجاطوطي. انا على غير كان تمشتاق ليلى. مساء الخير صبرينا، مازال ما دارتش العشاء، مازال الحال. هادوك هذا الصيف نديرو الدجاج نفتتوه من الفوق. On trouve leur magasin de chocolat et les fromages. فاتن تلقايها اشو وين راه بس وين خاطي وين تاع السوشينا. وين كاين شوية ماشي السوشي خاطي ويني وين نروح نشعل ال four تاعي، نروح نشعل ال four ونرجع لكم. بس نمسح يدي. هذا وين جا ابستراكت، هذا وين جا ابستراكت meuble باش يخدمني l'évier تاعي. هاي سمانيه. عقليكم داير في الكاس. ها salut يا سلامة، ماذا خدمت كرا؟ راح كان راح تبين دارت زعما تخدمات. هادي شطاون كان كوات نجي سوشي هكا. اش غتخدم؟ غادي دماغ هذا على الغاز. Une casserole، كاسرونة فارغة. مساء الخير والسعادة حبيبتي. تشبع تجل اسماء كوتور. ندير نزيد حيت اللي كان هنا ناقص مازالت تريبيه. فهمت؟ راح نبرشو le cheddar. هاي الشيدار تاعهم، لا اله الا الله محمد رسول الله. والله العظيم ليست مجاملة ولا اخي، تعرفوني قلت لكم كي نلقى الفرماج الهايل نقول لكم والله العظيم غير بسم الله ما شاء الله. هذه c'est la base de la base. راني درت la crème fraîche ونزيد لها الحليب. نمشي معاك باش تسقط. راني درت la crème مع الحليب tant pour tant، يعني moitié moitié، ماشي la béchamel، هذا crème fromage. Voilà، الله يبارك بصحتك. ريجيم حبيبتي، ديري ريجيم مليح الريجيم. انا قال لي الطبيب تكملي هكذا قداش. انا بصح مانيش ناكل يعني. عندي درت le cheddar، على بالي fromage cheddar يعني parce que مخدوم بزاف. على بالكم بلي هذا شوية نقدر نقول لكم بلي 2 3 تاع حليب والله العظيم. على هذاك اللي غالي. Attention, c'est un concentré de lait، parce que يعني كاين ناس peut-être ما يفهموش، بصح انا نفهمهم. راكم فاهمين يا متعلمين يا بتاع المدارس. Voilà، ندير الشيدار هنا. راني حابة ندير ثاني la mozza، واحد la mozzarella روعه. La mozza ثاني كنخلط شيدار الموتزاريلا، خلطيها تحلى بنتي. ماشي لازم ديروا يعني la quantité هذه، بصح كي تحبوا الحاجة مليحة. C'est pour ça راني درت حاجة خفيفة برك. راح قعدوا معايا، راح نديروا les sushis تاع الكذب. شيدار ها Plaisir d'Algérie، هاي la marque Plaisir d'Algérie. قلتي لي وريني الماركة، ها le Plaisir d'Algérie. هايل هايل. كاين petit format، كاين grand format. اللي يحبوا en gros غادي نديكم directement يعني الناس اللي يخدموه، يعني من هم واليكم. هكذا معليش الموتزاريلا تذوب واحد la mozza واو تذوب كاع، تذوب ما شاء الله. عيطوا لها اسماء كوتشو، طاقيوها. شوفوا الدجاج تاعي قليته غير شوية ملح وهذا ما كان. دوك ندير فلفل كحل هنا داخل la crème fromage هذيك، انا نحب الفلفل الكحل، وندير شوية ملح parce que البطاطا تاعي طابت بلا ملح شوية برك ماشي بزاف، sinon ولا فرماج مالح ما ديروش. انا فرماج هذا ماشي مالح مالح. ساره العزيزة طاقي لي اسماء كوتور s'il te plaît. Voilà ليكم. Voilà شحال شباب هذا عندي ثاني بلي شريته من قبيلة هايل. Voilà ونروحو بسم الله ما شاء الله. Hop ها هو العشاء تاعنا وجد. اللي قالت لي العشاء تاعك راح الحال على العشاء، نقول لك بلي مازال الحال، انا نقول لك بلي مازال الحال. هكذا نقص هكذا واش ها. ونزيد لها من الفوق داك الشيدار اللي قلنا يعطينا la touche. الله الله، اصلا تفاهم كي حبس ماشي كسبور. شو هاي سويتش 10 صباحا في ولا ماذا؟ تراك ثمانية واش هكا؟ نتاع ما عندناش نشوف. Voilà. Fromage. كاين في les supérettes، دوك نهضر معاهم ونقول لهم كاين. هاري نروح نرجعو في ال four، نحطوه في ال four. نديرو لها les faux sushi، السوشي تاع الكذب. بصح قبل ما نديرو السوشي تاع الكذب نكمل اللحم. Voilà تجيب، والله العين ما كانش هنا، عباكم راني هبلت tellement les pieds تاعي هكايا. وراني درت البطاطا، الطوماطيش هنا، البصل، الفلفل، وقليت هنا طوماطيش، وقليت هنا طوماطيش. نخليها طوماطيش بركة فرجتها باش نديرو فلفل ونحطو معاه فارغة. هذه المقله قديمة ما تعايرونيش. Voilà هكذا نخليه في امان الله. نجيب ال film alimentaire. اوي مازي امين هاد بلو ميرو اوي انا نتري فايده القناع. ارواح وزرعه داين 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 مزاري وبغا الفرنسية. يا ناس اللي يعرف الشيخ صابرينا مخدومة على طبيعتها. اخي هكذا تخدموا كل يوم في الدولة، مانيش نروح نصواميه. ما تقولوليش راكم تهضروا بلا حنة. عندي يا film alimentaire كل ويسو يتشونجي لك لا خماينه. يعني واش كيواش صبروا مديتي شوية لا جوج ناس ويبغي غير السوجه، كون غير السوجه صافي ايمان الله يمدرح. قلت سوجه غير ما وجدتش. هو اول commentaire من عند وليدي. مساء النور، مساء الانوار. نديرو السوشي على الطريقة الجزائرية. ما عنديش les ingrédients، alors ندير بالحاجة اللي عندي tout simplement. المهم راني درتو المرجان وخلاص. هذا je l'ai bien travaillé يا اخي هكذا بالسكر الملح، ونزيد له الخل. انا حندير له خل تاع التفاح. على بالكم ال goût تاع خل تاع التفاح يعني نخدمو بيدي احسن، وحيكون لازم يتلاصق بيديا. اخي ولادي اللي ياكلوا ماشي نتوما، انا نخدم بيدي. انا حبيت نديرهم كبار، اللي حب يديرهم صغار يديرهم. انا نحب اختي العزة نحبهم معمرين بالروز. اللي عنده الحوت يدير الحوت saumon، اللي عنده الدجاج يدير الدجاج، اللي عنده اي حاجة يدير. المهم فرحوا ولادكم. انا بنتي تحبهم ببدلته لهم واش عندي درتو، sinon ماشي هكذا اللي تندار en vérité، mais ندير كيماش نحب، واحد ما سلي. المهم نفرح بنتي ويعجبها، والاكل اللي يجي من عند الامهات toujours يجي بنين، صح ولا لا؟ J'espère que vous allez que votre fille شوية برك mais الحمد لله. اشادني الحمد لله وخلاص. منظر ذاك الزنيه زداوات ناقصين الحمد لله ربي عزيز. يا هكا منظر ذاك الزنيه ناقصين ربي عزيز. واللي يكون ديف كان غدي tout simplement. Bon rebonsoir عسلامة. هيا عندي هنا الجزر مع هذا الجزر مع الخيار، درتو الملح وخليته يذبل. نجيبو الدجاج. ندير الفرماج. Voilà. كبرج المراقبة، واش راكم؟ لاباس؟ صحة ولادكم؟ الناس اللي راهم يطيحوا، يعني اذا كان واحد ماشي متربيه ولا وحده ماشي متربيه نخسر عليك bloc، c'est tout، نخسر عليك الزير واسمو bloc. هذا ما كان. شوية فرماج، انا نحب نديرو بالفرماج، ديروا واش تحبوا، المهم فرحوا ولادكم اللي هكذا. هي en vérité les sushis عندهم حاجة، عندهم هذاك spécial تاعهم، بصح انا نخدم ب les moyens du bord. اسمع كوتشو تاع زي سامحيني، واش كيفاش جاتني الجبة؟ كثري لي من هكذا، ديري لي وحده فيغ وحده غوش ثاني تجي شباب ليكم. نزيد ندور، كل ما ندير هكذا je tire يعدو l'avocat، يتندار l'avocat، ما عندي لا l'avocat لا ال saumon لا والو، راني درتهم منها. كيفاش خرج؟ نحطوه هنا داخل شوية يشد روحو، ما بيت ما نديرو غندير ثلاثة. كوني في هذاك البوره هذاك النساء. وانتم واش درتو العشاء؟ ربي ينجح ان شاء الله العزيزة، ينجحهم كامل كيما ندعي لبنتي ندعي كامل لولادنا. هذاك الحرش الداخل. الروز لازم الروز برك تاع السوشي شوية spécial، يكون هذاك الروز اللي يتلاصق. Sinon اذا ما عندكمش الروز هذاك شريو الغوز الغيزوتو، هاهما راني شفتهم هذاك اللي راهم يديروه. On doit aplatir tout ça، نجوزوه كامل. اما اسماء كوتشي غنمشي توسا تجلب فيه الشبحه توغي تزقلين حتى كي واحد الحاج توغي صافي كان تخصم كيسمي ساكن تاني خدم لنا la friteuse هي عندها عطيك. شوفوا تلوى كاملة parce que كان في الملح، خليتوه شحال مصباح وانا كي درتو هذا ماشي تاع اليوم، فهمتوني؟ مصباح. نفس الفرماج. Très jolie robe. Merci beaucoup. Un très très bon prix en plus. مع ال serre-tête، تبيعهم مع ال serre-tête. Très bon prix اسما couture. وتتمنى ما وين يبغى غادي يعمل كنا كون دينا كنت ندير له بعض تحمو في مالا. ويتشيعت دار اسما couture شيعتي دوك شي مغاليك وين والله ما كشمر الماسنجر وزيرو لا شيعتي دوني ساعتي نوطي باش نزرع كان نحمو. شوفوا هنا كامل هنا نشدوه قبل très bien. Bravo pour la robe très jolie, merci beaucoup. انا في بلاصتها قلت لك merci beaucoup العزيزة تاعي. ما شاء الله تقدروا تحطوهم في الفريجيدير ديالك parce que الشتا الصيف دوكا كلشي يخلط. طلعوا لي ال live البنات، طلعوا ال live. على بالي راني محصورة بصح تقدروا ديروا احسن، ولا راكم مع ال politique مع الكذويه بتاع الناس تحبوا الكذبة. هاي الفيليس العزيزة كيفاش بنتك اليوم؟ Ça va؟ مازال ما هضرناش. هذا مازال ما درتلوش. Il est fort quand même hein. بعث لك message موتي بالضحك. كنقول لكم حاجة مازال ما دخلتش même pas وما شفت والو واش كاين في ال portable هي، والله العظيم والله. نروحو نحيو هذاك في ال four. وحده فيكم ما فكرتني. هيا la génération coréenne يحبوا لي ولا غير غادي نسلي فين. Alors c'est pour ça les sushis غلايين parce que الحوايج تلقى شي تما كاع سوشي غلايين. الروز لازم هادي سكريت نتاع باش غادي تخبيها. المهم راه كنسكرنا في تفون واحد الخنيس نخنيس قليه فاهمه parce que موك سكر الروز نيا هاك نيت مو قالت نينطا فاهمه. هذا فاكر غشت تحت الدماغ بحال دابا وين ال four. ليكم الكغاتا الله الله تاع البطاطا والدجاج، بسم الله ما شاء الله في رمشة عين. هلا دايرة نص هكا كاس على زيت نزمور. Très jolie sur toi vraiment je vais. صحتها ام فادي ربي يجبر بخاطرك ان شاء الله. Association femme active حبيبتي. Salut Sabrina, c'est quoi la première couche? C'est du riz ma chérie, c'est du riz travaillé ولا الكغاتا؟ قولي لي قولي لي مدام مرزو، قولي لي واش حبيتي تقولي، ما فهمتكش. ولا هذا الروز ولا هذا البطاطا la première couche. شوفوا تا حطيتها في الملح تلوى كاملة، لازم يكون هكذا فهمتوني. راني درت سوشي، درت اختصاص من عند سيفو بكري en 2016 كي كانوا الناس ما هنا الجزائر كامل ما يديروش les sushis، يعني في بجاية نهضر على بجاية وما الجي يديروا من بكري. مرجانة هاي تسعل بزاف، هاي تسعل بزاف. ربي يفرح هاي ديليس العزيزة، انتي ثاني ربي يفرحك ان شاء الله. اليوم قالت لي vraiment هايل، قالت لي عندنا التاريخ الجغرافيا، قالت لي ça va، في متناول الجميع، يعني كان bien. Peut-être يديروا une photo de c'est ما كاش اللي ما يديرهاش. Voilà، نجبد هذا. لازم ندخل هذا لداخل، ها ندخلو لداخل. C'est une technique برك. عسلامة. يس اسماء كوتشي ولا نسجل بينهم بعدا ندير لا تفهمي كيف انا باش نبدا فيك. مرة مازال دقيقة. ما في scientifique. ومن بعد نعاود انا. ايوا شو est-ce que la philo؟ mais في غير قال نكون يا علاش راهم يخرجوا في les sujets، يخليو الناس يخدموا tranquille. والله العظيم سلام. استنى سمحوا لي نرجع لكم. والله ماشي موالفه هكذا بيديا بالعفن هذا، نغسل يدي كل دقيقه، موالفه بالعين قدامي. ان شاء الله العزيزه، ان شاء الله. من جد وجد، c'est toujours comme ça، من جد وجد. من بكري علمونا ولادنا هاد le terme، موالينا كبرنا على من جد وجد، من زرع حصد. C'est vrai ولا؟ هكذا نجيو هنا نقطعوا les sushis تاعنا، هاريهم les sushis نقطعوهم قدامكم. نوجد la sauce soja قدامي، نديرهم غير ب la sauce soja اللي حبيت. مرجان ال graines sésame، c'est pas la peine. قلت لكم le fromage Plaisir d'Algérie، c'est vraiment c'est un plaisir vraiment. تايز قلي غيا ثري بلا كتسوم 65 كاينه 85 مش في غيرها. تخلات طريب تغزيس ولا طريب. شوف وين déjà premièrement قدما كطاوينو ولا غادي تاكلوا في الطواين شبوتي كاع طواين كتحبي اختها تبقى ماما طاوينو ساعة طاوتك من كانت جديدة وبغي غتحبي عطية الفلفل البطيخ قلي اختي ما يصوم على الغاز الصفراوي. هذيك سانتوسيت صابرينا très bien في très bien très bien. ها انا درنا الفلفل هذا هم les sushis تاعنا. Voilà هكا شوزا الشقر تاع لي بعد التوزيز très bien. هو ما يسبق في روحه. هيا كاوي تحبي ندرس هذيك ندير على très bon. ماشي ولا ما عندناش الحاجة باك نخليوهم هكذا. انا حبيت نقصوهم هكذا، حبيتو تقصوهم رقاق قصوهم رقاق. شفت الدخل كيما جاي. هذا ما ساعدنيش بيان. الله الله، ليكم سلام. Et voilà. هكذا. انا ناكل شوية. شوية تاع graines de sésame. ندوس لينا عليه. Tata Ganda هدفا تيورقاتين نلي chaussons في معاها les chaussées les sushis وفي كريتاج مولاي نسيتو غير تقيمنا بزاف. ها نا كريتاج voilà هاي هاي وراهي المراة اللي قالت لي والله هاو العشاء تاعنا. Voilà يا متعلمين يا بتاع المدارس. Merci beaucoup. دوك نقلب لكم تشوفوا. واش رايكم les graines de sésame ناجحهم هنا. Le fromage Plaisir d'Algérie، ما عندكم ما تزيدوا من غير هاد le fromage، انا قد جبتها لكم من الاخر. Plaisir d'Algérie شفاو عليه، عنده plusieurs formats. الاخر خلاص ليا خليهم نديرهم هكذا un gratin normal. Et voilà هريسه. سلام chef, toujours élégante. Merci beaucoup. Merci pour les sushis. سوشي يعني بالك يقولوا زعما هادو السوشي livrés ها، بصح راني دبرت راسي déjà ال orange هذيك تاع زورديه تخوشي سومو. هسنا نقلب لكم ال portable هذا. Coucou, c'est moi. هاريهم ليكم، واش رايكم؟ ها احسن تاع les Coréens، لا تاع les Chinois ماشي les Coréens. Regardez-moi ça، regardez-moi، واش رايكم؟ Et voilà ce que j'ai préparé. Asma Couture، j'ai acheté la robe Asma Couture. هاو الكغاتان هذاك تاع البطاطا والاخر. اللي يعسو وليدك بلا اروح ارضية، اروح نقول لك، قولي لي برك فهميني مليح. هاي قالت لي هذه نديرو sujet شوية، قالت لي هذه في les commentaires اختي صابرينا نصحيني كيفاش ندير من الناس اللي يعسو في وليدي بلا سبه. كيفاش وارث مصطفى اختي العزيزة، كيفاش يعسو في ولادك؟ فهميني شوية، j'aimerais bien comprendre pour vous répondre. كيفاش يعسو من اي جهة، وكيفاش على بالو بلي راهو يعسوه؟ قولي لي، parce que الواحد كيما يشوفش الواحد باش يعني نتفاهموا برك، كيفاش على بالو بلي راهم يعسو فيه؟ فهميني باش شاف خاصك حميس. والله العظيم هذا واش خصنا، عندي وقت. واش جاتك تفكري؟ Voilà. مرجان ها واحد شوط. لا شوف انت. هاي la génération كيفاش تاكل. لا بصحتك. لا فرحي ولادك هكذا كي تحبي تكوني قد المسؤولية، لا تحبي تهضري، لا تيبي ولادك هكذا اللي يحبوها ديريها لهم، فهمتوا؟ بري مازال قرحت l'angine ياك، l'angine مقفلة كملات كاك انا مثيا سمانه بنينه. انا غير شوية الخبز زيادة normal بنينه هكذا خير. صابرينا مشي ستيليت لاباسه، حاول غادي نتشتم. روح mets-toi à l'aise، mets-toi à l'aise، روح عمي روح. وما عنديش منك 10 يا وعندي غير انتيا، هذه هي بنتي. ويسرى واش يسرى. هاي راح تقعد، هاي قلت لها روحي راح تقعد، ما كانش مشكل، هاي راح تقعد بلا ما تقولي لها راني قلت لها روحي دوقي بنتي، على بالي بلا ما تقولي لي اختي mais merci beaucoup. نعرفوا اداب الاكل، نعرفوا اداب المائدة، نعرفوا اداب تربيتنا. Merci beaucoup. دار معمره اولاد ديما يشكوني، هما دار وعلين هما ماشي متربيين. Écoutez-moi، ما تقوليش انت ثاني ماشي متربيين، ماشي مليحة هاد الكلمة اختي العزيزة، ماشي متربيين. كل واحد يشوف وليده هو le parfait، كل واحد يقول فولي هو اللي طياب. هذه déjà الكلمة اللي قلتي ماشي مليحة اختي، مع اخي قلتي لي نصحيني، بصح انا ننصحك في حاجة وحده. شتي هذاك الانسان كي تقتليه بالبال، par exemple دوكا تدخل وحده عندي تدخل وحده عندي تكتب كيما la dernière fois، تكتب يا البقرة يا الحماره يا هاك هاك، je l'ignore. تعيا انت تاني هكذاك، نصحي وليدك او وليدي، خليهم هما، انت راك مليح، هما اللي ماشي مليح. يجي نهار يكبروا وينساو، باش انتيا العيط منا العيط منا، كيما يقولوا وحده اللي باردة الاخرى وحده سخونة وحده باردة. alors كي يكون زوج سخونين تكون نار بنتي العزيزه، وحنا ما نحبوش هكذا، حنا نحبوا كيما يقول ندخلوا بهذيك تاع الرحمه. alors نصحي وليدك يا بنتي، قولي له يا ولدي هادو ناس هكذا مخدومين، فهم يكبروا بالك يفهموا، parce que حنا تربيتنا كل واحد كيفاش رباه ولادو، كل واحد يخرج قلب يعني اللي في قلبه يخرج في وليدو. كيفاه اختي؟ ما تحبطيش المستوى تاعك ليهم ولا وليدك، واش نقولي له يبعد عليهم، ما يدورش وين يكونوا وخلاص، باش تكوني à l'aise. الحمد لله مالك محمدي، الحمد لله فيها خير ان شاء الله. sinon يا بنتي كيما اليوم كيما غدوه. La pression، eh oui، هذيك هي، لازم نطيحوا الرحمه، فهمتيني؟ ربي يهديهم، بالك يكونوا ان شاء الله هنا يسمعوا فيا. Je parle pas، c'est j'ai vu un très bien pas manger debout. اختي انا وحده تسعة تبحرش. Merci beaucoup pour ce point-là. Peut-être moi انا ما عنديش الوقت نقعد وناكل، ça va والله العظيم. Ça c'est un très bon point، merci beaucoup. عباك انا بالذات وما عنديش الوقت نقعد ناكل. الكلمة هذه صح اختي، كلمة هذه تجرحني بزاف يا اختي العزيزة. رانا كامل مجروحين، كل واحد واش كلاها. تشوفي انا واش شربت، واش راني ناكل، واش راني نشرب من الكلمة اللي يجرحوا. بصح اعرفي بليك بنتي بنت اصل وتقعدي بنت اصل. Pour mon fils. Inch'Allah de la réussite pour tous les candidats. Merci beaucoup العزيزة. Voilà، ديروا له واش يحب كامل. 3 bleu، merci beaucoup. الحمد لله ساسو. انا ما نقدرش نقول لك دوكا نقول لك هكذا ديري هكذا هكذا، ماشي مليحة ثانيك، فهمتيني يا اختي؟ هادي ناس ان شاء الله وين تفتح الرحمة دير ان شاء الله. هادي صغيرة ربي الرحمة يراونا ان شاء الله. هادي سوسع ربولاون هكا الدنيا تاعي لازم سوسع ولاون ونسينا والله العظيم ملي كاع les problèmes ديال القرامه. شوفي انت كيف عصريتها انا شي كنت كتشاطي كذا. C'est vrai ماشي مليحة الماكلة debout، بصح انا نخدم toujours debout. Alors ناكل فاهم جلات. Le croquant avec ta زوديه ما شاء الله. كايده صحيت اسمها couture bien sûr. كل يوم دوكا ندير لكم الجباب تاع اسماء couture bientôt ان شاء الله. وين كتب ربي رانا تما. خليتكم في امان الله. نروح نفرزو الحالة، نروح نحط هذا الراس اللي فيه محايل كبار يا اخي كذا، نحي هذا. انا حابة ندير كيكينات زوج، وعلاش وحده؟ كي نديرو وحده normal، كي نديرو زوج يشوفونا الناس هكذا. انا حابة ندير زوج باش نخليهم يهضروا، تعجبني. Salut صابنا، je suis nouvelle تيزي وزع سلامه. ميرسي احبك الذي احببتني فيه، شكرا. Je t'aime beaucoup، merci beaucoup à vous aussi حبيبتي ام حسين، merci. Dites-moi je peux trouver le fromage s'il te plaît. Les supérettes Plaisir d'Algérie. شكون في اللاسه؟ Les feuilles d'algues. Vous avez acheté où? Galita Jmal. Ah, fromage ça alors. Alors غاسوينا تشيزي. Haute couture رزيقه العزيزة، واش رايك؟ لاباس؟ البنات واش راكم؟ عندي ثريب جبت هادو من قبيلات ويعطيو لنا كنت عليهم بعزيز ويعطيا les glaces، les muffins، les pancakes د الصيف. جات الشتا وجاو الرياح، جا الصيف وجاو الهبال. انا ما نحبش الصيف، ما نكذبش عليكم، j'aime pas du tout الصيف. نحط كامل المواعين تغسلوا لهنا باش نديهم لهيه. مازال الكوزينة تاعي راها في état de choc. شوفوا واش ندير دوكا. هذا كرموس، هذا كرموس اللي بقالي بدا شو مرجع لا تشنا. شوفي كي توقدك خوتها ما تقدرش، قلتها درتو كامل ليك بصح ما تقدرش. هذا الروز توكا je vais le filmer. هذا الروز تاع les chaussures يجي هكذا، يجي هكذا يلصق، ولازم يكون بارد باش نخدموه. jamais ديروه هكذاك سخون، sinon يقطع لنا la feuille وما يشدش روحو. هذا الروز خدمته قلت لكم بالسكر والخل وشوية ملح والسيف، فهمتوني؟ ولازم نهويوه. هادو ثاني نسحقهم الغدوه، نحطهم في الفريجيدير، دوك نديرو في ال alimentaire وإذا هي نزدق الفريجيدير. او حماتش من السوشي. ربي ينجحك مرجان حبيبتي، صحتها سهام. صابينا وشنو الزبدة اللي قلتي لينا ذوقيها مليح، ذوقها مليح هايلة grave، واسمها Plaisir d'Algérie. كي تروحي supérette قولوا شفنا عند الشاف صابرينا، قولوا اسمها Plaisir d'Algérie. اللي ما عندوش supérette يجيبها، والله غير حاجة مليحة ومنتوج بلادي. الحالة معكم. اللهم صل على سيدنا محمد. مازال ليكم الدجاج تاعي ولا تفلفت الداد، الدجاج تاع البيض، البيض تاع الدجاج تملالي القبايل تاع ماذا نكني القبايل، فاهمه؟ ريتاج مال je crois normalement oui normalement، sinon قولوا له يجيب. والله غير تمرميده كبيرة هادو المواعن، نغسلهم دوكا ب la douche، هادي نغسلهم ب la douche ما بيد ما سكمني الكوزينة تاعي. عاد درت لكم والله بالنهار فوق l'évier نغسل المواعن كلش طاح. لطيف اش غنخدم، العين علينا حق، لا اله الا الله. On va venir ان شاء الله. صحيتي تاع عزيز، صحيتي رزيقه تاع عزيز، منورة شاف نور عيونك فاتي فاطمة. ايبا خليتكم في امان الله، خليت لكم الصحة لهنا طول العمر. سلام.